بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذا البث المباشر لتغطية هذا الخبر من موريتانيا. أهل موريتانيا الكرام على فكرة يشاركون في حملة مقاطعة المنتجات الفرنسية ويحتجون أيضا بطريقتهم، وألغوا الكثير من الفعاليات الفرنسية، وكذلك محطات راديو توقفت عن الحديث باللغة الفرنسية. ونأمل أن تكون هذه المقاطعة بداية لترك هذه اللغة، لغة المستعمر أو المستخرب. المهم الخبر معنا: السفارة الفرنسية في نواكشوط تنهي عقد العمل الذي يربطها برسام الكاريكاتير الموريتاني خالد ولد مولاي إدريس بحجة السخرية من الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون ونشر كاريكاتير مسيء له. هي دي حرية التعبير. حرية التعبير أن نسيء لك أنت ونسيء لنبيك، لكن أنت لا تسيء لفرنسا، لكن تسيء للنبي صلى الله عليه وسلم، تسيء للإسلام. هذه حرية التعبير. هذه هي حرية التعبير يا أخواني الكرام عند هؤلاء، يريدون الإساءة للإسلام وللنبي صلى الله عليه وسلم ولا يسمحون بالإساءة إليهم. شوفوا يا أخواننا الكرام، طبعا أنا لما شفت الخبر ذهبت إلى صفحة الأستاذ خالد مولاي إدريس، وبالمناسبة أنا لا أعرف هذا الرجل إلا اليوم. سبحان الله، هذه المقاطعة عرفتنا على شخصيات رائعة جدا، وأرجعت مرة أخرى الألفة والمحبة والتعاون وروح المسلمين حول العالم. فدخلت على الصفحة، شفت عنده كام كاريكاتير عن ماكرون. الكاريكاتير الأول وهو لماكرون مع مراته أو زوجته، زي ما احنا بنقول عندنا في مصر مراته. بصراحة الراجل بيعبر عن رأيه، هو حر يتكلم زي ما هو عاوز. وبعدين عمل كاريكاتير آخر لماكرون، وطبعا زي ما انتم شايفين رأس ماكرون على الأفعى، والله يعني شيء جميل جدا. يعني هذا من الفن الجميل الرائع. لماذا تكرهون حرية التعبير وحرية الرأي يا فرنسا؟ لماذا؟ ولا حرية الرأي والتعبير على الإسلام فقط؟ بعدين طبعا الكاريكاتير بعد إيقاف الأخ وإلغاء العقد مع السفارة الفرنسية، فالحمد لله رب العالمين أصلا أنه فضحهم. يعني هذه فضيحة كبرى للي كانوا بيقولوا في البيان. هوريكم البيان، لكن شوفوا معايا آخر كاريكاتير جميل جدا، وهو السماح بحرية الرأي من طرف واحد. إياك ثم إياك أن تنتقد أي أحد، ولكن انتقد الإسلام فقط. ومن حق الجميع أن يتكلموا إلا المسلم. المسلم لما يقاطع يتهم بالتطرف. المسلم عندما يتكلم يقولون هذه ليست حرية رأي، لكن إحنا حرية الرأي هي الإساءة لرمز الإسلام النبي صلى الله عليه وسلم. شوف يا أخواني الكرام، طبعا هوريكم دلوقتي بيان الخارجية الفرنسية اللي نشر أمس باللغة العربية. شوفوا بيقولوا هنا إيه: هذه الدعوات والمقاطعة تشوه المواقف التي تدافع عنها فرنسا من أجل حرية الضمير وحرية التعبير وحرية الدين. طيب بالله عليكم، أليست هذه من حرية التعبير؟ أليس من حق هذا الرجل أن يعبر عن رأيه برسم ماكرون؟ يا جماعة كفى تناقضات. أردوغان ينتقد ماكرون يسحبوا السفير، هذا الرجل يرسم رسوم كاريكاتيرية ينهوا عقد العمل بتاعه. لما رئيس البرازيل أساء لزوجة ماكرون على طول طلع اتهموا ماكرون بالوقاحة وقلة الأدب. طيب احترموا المسلمين، احترموا مشاعر المسلمين. حبيت أتضامن مع هذا الرجل الفنان الرائع، والله زي ما قلت أول مرة أسمع عنه، وهذا لا يضره أبدا، بالعكس ربما هذا تقصير مني في التعرف على إخواننا في موريتانيا وفي المغرب وفي الجزائر، وربما هذه المقاطعة سبب في التعرف على هؤلاء الأفاضل. نحن معك أخي خالد مولاي إدريس، امضي في حرية التعبير وزلزل هؤلاء وادعس على ماكرون. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.